بقولك يا سمير، هو مش غلط يحضر العفريت بتاعته دي هنا؟ أحسن يحصل لنا حاجة. سعادتك دي فيلا بابا سمير أبو المجد، يعني العفريت عشان يخش محتاج تصريح مني. عارف لو عمل اللي هو بيقول عليه ده هيشوف مني العز كله. سعادتك صابر عارف هو بيعمل ايه كويس، الحمد لله إن احنا جرينا لسكتنا. امسك يا سمير، امسك ده شيك باللي انت قلت لي عليه. يدوم العز سعادتك. لسه في زي واحد كمان لو حصل نفسي فيه. لا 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 سعادتك هيحصل، يعني تلاش معني. اقعد ارتاح. اتفضل سعادتك. كده تمام. اعمل بيها ايه دي؟ حطها في اوضه النوم. حطها في اوضه النوم. مبروك سعادتك. اتفضل اسمع الامير.